لا في الحمل لا في الرضاعة، غنديروا لها شي تعويض على هذا الشيء ولا كيفاش غنديروا؟ واش كتعرفوا باللي في هولندا العيالات داروا المظاهرة، قالوا حتى الرجال خصهم يديروا حمل. ضحكوا على راسكم. لا، دابا بنادم اللي كيدير شي حاجة غلطه كتوصلوا لنتائج غلطه. هذه جيتي فيها قد قد. داك السي نبيل بن عبد الله هو صاحبي، هذا هو عزيز عليا، واخا هاد الايامات شفتو وقيلا بعد ومشى عند ناس اخرين، الله يعاونو، انا ما عندي مانع، ولكن قال لك رجوع الله السي عبد الله، ارجع الله السي عبد الله، السي مشات السي نبيل، ارجع الله السي نبيل. واش دابا غنبداو نلعبوا في هذا الشيء؟ هذا كلام الله، والله يعلم وانتم لا تعلمون. والله درنا هذا الشيء حتى بورقيبة اللي غير هذه المدونة عنده الخمسينات فيما اذكر او بداية الستينات لم يتجرأ على هذا الحكم، وهذا الجو.